ابوي. ايه ما شاء الله، بس بالله وخر تراب شويه. قلت لابوي حصير مهندس معماري وارفع راسه، ودحين خلاص يا ابوي شغلتني، تراك عشت الدور، انزل نكمل العاب الثانيه. طيب يلا. انا اليوم في ارهب مركز ترفيه، بوست مسوين عرض 20 لعبه ب 99 ريال بس. يعني تطلع عليك اللعبة بأقل من 5 ريال بس. بلعب قطار الموت بالفي ار وانا برسم المسار بنفسي. ألعاب الفي آر كثيرة ومنوعة ورهيبة، وهذا الحارس اللي صعب يسجل عليه بس بدري عليه صدق. طبعا فيها ألعاب كثير رهيبة ومنوعة، سباق الفورمولا، شد الحبل، وأشياء كثير رهيبة استمتعت فيها وهتستمتعوا فيها أكيد إن شاء الله في بوست أرهب مركز ترفيه. ولا تنسوا تجمعوا أوراق الفوز من الألعاب عشان تاخذوا هدية وانتم